سعادة المحافظ مين بتناشد؟ نحن يعني انتم بطبيعة الحال بحاجة لأي مساعدة الآن؟ بناشد الشعب اللبناني انه يتماسك، نحن اقوياء وبدنا نضل اقوياء. شو المعلومات الأولية؟ ما في عندي معلومات.